سلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم غادي نتكلموا ولا غادي نعطيكم دي زاستيوس باش انكم تفاليديو باحسن نقطه ممكنه في لافاك وفي التعليم العالي بصفه عامه. قبل ما نبدا غادي نبريزونطي لكم العرض اللي دايرين. هو بالنسبه للناس اللي كنتي انت بروميير اني شعبة البيولوجيا الجيولوجيا او لا غودوبلون في نفس الشعبة ومازال لك في الاس ان الماتش والفيزيك والهيستولوجي، فرحنا كنديروا لي كور دو سوتيان باقل ثمن. كاين دابا لي كور دو سوتيان كيكونوا ا ديستونس، يعني اي مدينه كنتي في المغرب فيمكن لك انك دير لانسكريبسيون ديالك معنا. كنخدموا معكم كل شيء، كنشرح لكم الدروس التمارين لي تيدي وحتى لي زيكزام. اذا فموضوعنا اليوم هو كيفاش اننا نقدروا نفاليديو باحسن نقطه باقل مجهود. اولا غنعطيك دي زاستيوس وتبع معايا مزيان، غتخلي كاع الحوايج اللي غيبرطوك دابا وغتكونسونطرا معايا مزيان في هذا الفيديو. اول حاجه خاصك تتحكم في الاستقرار المالي، يعني كنقصد لا ستابيليتي فينونسيير. كيفاش نتحكم بالاستقرار المالي؟ يعني انك ما خاصكش تكون خدام. الا كنتي خدام فكون على يقين غادي تضرب واحد الثماره كبيره باش انك تفاليدي بشي نقطه اللي زوينه. تحكم بالاستقرار المالي كيفاش؟ ملي يجي الصيف بروفيتي داك الصيف، خدم فيه، دير فيه شي حاجه، جمع فيه شي شويه الفلوس باش انك تلقى باش ديباني في وقيته ديال القراءه. والا كان والديك ميسر لهم الله سبحانه وتعالى فهذا غيكون احسن، وغتهنى انت كاع من هذه الناحيه. هذه الحاجه الاولى، خاصك تتحكم في واحد الحاجه كتسمى لا ستابيليتي ايموسيونيل، يعني الاستقرار العاطفي. ما تبازطش راسك بشي غولاسيون اللي ما عندك ما دير بها. ثالث حاجه خاصك تشوف واحد الحاجه كتسمى لا ستابيليتي فاميليال، الاستقرار العائلي. ما تخليش لا فامي ديالك انها تضغط عليك، ما تخليهاش تبرزطك، ما تخليهاش انها تحكم لك في الاحاسيس ديالك، يعني تخليك تعصب، تخليك هذا. لا، حاول دائما انك تتفادى العائله اللي كانت غادي دير لك دي بروبليم بحال هكا. حاول انك تتفاداهم، سير واحد البيت بوحدك، سد عليك، بريباري في قهوه، دير ميتينغ مع صحابك. المهم حاول انك تبعد الماكسيموم من العائله الا كانوا كيبرسطوك ولا كيخليو لي سونتيمون ديالك خايبين. اذا ندوزو دابا نشوفوا الخطوات. بالنسبه للخطوات، فاول خطوه خاص من البدايه ديال العام ولا السيمستر تقلب على جميع لي زيكزام اللي فاتوا في جميع الموديلات. علاش؟ حيت الاساتذه ديال لي فاكولتي ولاو ديال التعليم العالي بصفه عامه فراه كيعاودوا غير الامتحانات كما كيعاودوا البوليكوب، فراه الامتحان حتى هو كيتعاود، فقط كيجي يغير فيها غير ديك السنه الدراسيه ولا شي حاجه بحال هكا. يعني ما كيكون لا تجديد لا تنقيح لا تطوير لا والو. هذه نصيحه اساسيه خاصك دير بها، وإلا درتي هكا فراك غادي تختصر الوقت والطاقه ديالك، وغادي تعرف شنو هما لي بارتي اللي كيركزوا عليهم الاساتذه في لي زيكزام، وبالتالي غادي دير الامتحان كعامل موجه لك في الخدمه. كيفاش زعما؟ يعني انك تكون كتبريباري غتكون عارف لي شابيتر اللي كيتحطوا لي شابيتر اللي ما كيتحطوش. كون هذه خطوه اساسيه باش انك تفاليدي بنقطه اللي عاليه. ثانيا غادي تفوكسي على المعقول، واي حاجه ما عندها باش تفيدك حيدها عليك. يعني غادي توجه ولا غادي تكونسونطري ديك الطاقه اللي عندك على دوك لي توش اللي داير عليهم القرايه، او دوك لي توش اللي داير عليهم كيفاش انك تفاليدي وكيفاش تمشي مزيان وهذا. فهمتوا كيفاش؟ هادشي اللي بغيت نوصل لكم. مني او نصيحه اخرى، ملي تبدا تقرا الكور خاصك تركز على الكلمات المهمه اللي كيتسموا لي مون كلي، اللي كنتي سيونتيفيك كيتسموا لي مون سيونتيفيك. هادوك ركز عليهم مزيان مزيان ودير لهم فلوريسون ماركيهم وقلب على التراديكسيون تاعهم وحاول تحفظهم وتعاقل عليهم، حيت هادوك هما الكلمات المفتاح في ليكزام. نصيحه اخرى، غادي تبدا مباشره تحاول تخدم لي زيكزام ياك من البدايه ديال العام. اي شابيتر شرحه البروف قلب على لي زيكزام ديالو وخدمه باش تفهمها مزيان. علاش؟ بهذه الطريقه غادي تكون انت راك غادي في الطريق صحيح نحو احسن نقطه. وفي حاله ما الا حصلتي في شي امتحان وما لقيتيش الفقره من الكور، يعني جاك صعيب ولا ما قدرتيش انك تفهم ما بين الامتحان والكور، غادي تتقلب على التخرج ديال داك الامتحان، على الحل ديال داك الامتحان، وغادي تفهم مزيان. واخر نصيحه هي خصك تشري ضروري دوك الكتب ديال التمارين وحلول، ولا المهم تمارين وحلول امتحانات فيهم التصحيح تاعهم وداك الشيء. علاش؟ حيت دوك الكتب فكون على يقين انهم غادي يعاونوك بزاف بزاف بزاف. مني تلقاهم خدم دوك التمارين اللي كيشبهوا ليكزام، يعني ماشي بالضروره تخدمهم كامل باش ما تضيعوش، خدم غير دوك التمارين اللي كيشبهوا لي زيكزام اللي فاتوا اللي عندك في لافاك ديالك.
اذا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى انني نكون فدتكم ولو غير بشويه. نتمنى لكم النجاح ومسيره موفقه. بالنسبه لدابا نتكلم لكم شويه على العرض بالنسبه للناس اللي انتريسيو بغا يديروا الانسكريبسيون ديالهم معنا. ففي هذا العرض كما قلت لكم فالخدمه غتكون بروفيسيونيل. غادي نخدموا في تيليجرام. كل موديل كنخدموا معكم فيه 2 حصات في الاسبوع، كل حصه المده تاعها 2 ديال الساعات. غادي نخدموا معكم ايضا مره دي لايف في زوم ولا في شي ابليكاسيون باش اننا نجاوبوا على الاسئله ديالكم ونشرحوا لكم بامثله. وهذا ايضا الناس اللي غيكونوا دايرين الانسكريبسيون ديالهم معنا فغيكون معاهم واحد سيبو ل 24 ساعه على 24 ساعه باش الا كان عندهم شي سؤال ولا شي حاجه ما مفهوماش يجاوبوا. الطريقه دابا ديال التسجيل بالنسبه باش تسجلوا فغادي تاخذوا احد الارقام من هادو اللي باينين لكم على الشاشه وغادي تتواصلوا معنا. غتقول لي مثلا سلام انا بغيت ندير الانسكريبسيون ولا بغيت ندخل معكم ولا بغيت نتخيل معكم في العرض. كتقول لي الموديل اللي بغيتي، واش المات ولا فيزيك ولا ليستولوجي ولا 3 ولا 2، شحال ديال الموديل انت بغيتي دير فيهم لي كور. صافي كنشرحوا لك لي زانفورماسيون، كنشرحوا لك هذا. دابا حاليا فما كنتخلصوش، فقط غير كنقيدوا لكم 600 الكميه ديالكم ورقم الهاتف ديالكم ولي موديل اللي بغيتو، بحال كنقوموا ب لا ريزيرفاسيون ديال فوتر بلاص. من بعد في شهر 9 ان شاء الله فكنتصلوا بكم باش اننا نكونفيرميو معكم على العرض، وكنقول لكم الا كنتو مازال باغي ديروا الانسكريبسيون ديالكم معنا فمرحبا بكم. غتمشيو تخلصوا لي فخي اللي عليكم. صافي هادشي اللي كاين. كيف ما قلت في المات والفيزيك فغنكون انا شخصيا اللي غادي نخدموا معكم. بالنسبه للهيستولوجي غتكون واحد البروف هي اللي غادي تخدم معكم وغادي تشرح لكم كل شيء، تشرح لكم حتى هي تخدم معكم دي زيكزارسيس، تشرح لكم الكور وغتخدم معكم الهيستولوجي ولومبريولوجي. والطريقه ديال الخدمه ديالها غادي تكون باغ دي فيديو باغ دي فوكال باش انكم تزيدوا تفهموا اكثر واكثر. هادشي اللي كاين. الطريقه اللي غنخدم بها انا ان شاء الله فغادي نخدم انايا باغ دي فيديو. فعاوتاني واحد الحاجه قبل ما ننسى، ما كيهمش واخا ما تكونش عندك كونيكسيون، حيت الاغلبيه كتكون عندهم غير كونيكسيون نجمه 6. داكشي علاش واخا تكون عندك كونيكسيون نجمه 6 فماشي مشكل، تقدر دير الانسكريبسيون ديالك معنا. وبالنسبه حتى الناس اللي غادي تعذر عليهم مثلا انهم يحضروا معنا لي لايف فراه كنسجلوا لي لايف وكنبارطاجيوهم معكم وكنصيفطهم لكم بالنسبه للناس اللي تعذر عليهم انهم يشوفوا معنا اللايف. اذا هادو هادشي اللي كاين كمعلومات عامه. بالنسبه لك عندكم اي سؤال فسولوني عليه تحت فغنجاوبكم. وايضا ماشي بالضروره انك الا هضرتي معنا ضروري خصك دير الانسكريبسيون، لا فقط جي سول شوف شنو كاين. عندك شي سؤال نطرحوه ما عندنا حتى شي مشكل كنجاوبوكم وكنحاولوا نبقاو معكم دائما اون كونتاكت. بالنسبه لي فيليير اللي كيهمهم هاد العرض، لي فيليير فهما اس في تي يو و بي سي جي وحتى الناس اللي كيقراو بلانيس ديال التعليم. بالنسبه للمات فكنخدموا معكم لي فونكسيون لي تيوريم بجوج، سواء لا تيوريم ديال كرواسمون فيني ولا لا تيوريم ديال فالور انترميديير. بالنسبه للفيزيك كنخدموا معكم لوبتيك نوكليير و تيرمو ديناميك. نسيت ما كملتش معكم المات. بالنسبه للمات كما قلت كنخدموا معكم لي فونكسيون، كنخدموا معكم سيستيم لينيير، ماتريس، لي زيكواسيون ديفيرونسييل، l'intégral simple, l'intégral par partie و l'intégral de changement de variable. هاد الكلمات غادي يخلعوك دابا، ولكن من بعد ان شاء الله فغادي يوليو يجيوك ساهلين وغادي تعرف ان هادشي تعرفنا اننا كما تنقولوا شنو كنسوا، وغتعرف انك ما ندمتيش حيت درتي الانسكريبسيون ديالك معنا. بالعكس تشوف راسك انك استفدتي بزاف وعطيتي فقط غير شي شويه. بالنسبه للخلاص فكتخلصوا مره واحده، متبقاوش تعاودوا تخلصوا فقط مره واحده. واحد الثمن اللي رمزي بزاف ما كيتجاوز 2 دراهم في النهار. يلا انا قلت لكم كاع الثمن غادي تخلصوا مره واحده، ما كتبقاوش تعاودوا تخلصوا. صافي هادشي اللي كاين. وكما قلت الا كان عندكم اي سؤال فسولوني فغادي نجاوبكم عليه ان شاء الله. غادي نخلي لكم هاد الصوره بالنسبه للناس اللي بغاو ياخذوا النمر على خاطر. اذا هادشي اللي كاين. كنتمنى لكم الخير ونتمنى لكم مسيره موفقه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.